السلام عليكم الاخوان، نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. المهم اخوان، فيديو ظريف خفيف على حساب الدراري اللي كيسولوني على حساب البونو اللي دايرين في اسبانيا، ديال من شهر 9 حتى شهر 12 التالي ديالو. المهم شهر واحد. المهم اخوان، العمليه راه سهله. كتمشي سميتو للسطاسيون اللي انت فيه، البلاصه اللي انت فيه، البويبلو ولا المدينه. اش كدير؟ كتمشي لهاد هاد الماكينه هادي ولا الكيشي لهيه عنده. كتمشي كتدخل لهنايا، شوف ها هو البونو، ها بونو. شفتو؟ كتكليكي هنايا، عندك ترخيطه بحال هادي كديرها، ما عندكش كدير نو، عندك كدير سي. المهم حنا نديرو ما عندناش. كدير هنايا، ها هي من 1 12، كدير كونفيرمي. هنايا كتدخل النية ديالك، تدخل النية ديالك ولا نيميرو دو باسبور ولا كتعمرو هنايا. ولكن في هذه الحاله هذه من الاحسن انك دير هاد الترخيطه بحال هذه. كدير هكا، كدير سي بالله عندك ترخيطه كديرها. ملي كديرها اش كيعطيك هنايا؟ يعطيك بالله خصك تكونفيرمي باش تخلص. شحال كتخلص؟ 10 اورو. 10 اورو. هاد 10 اورو خصك تمشي بها 4 البياخيات، 4 البياخيات على الاقل في الشهر باش يرجعوا لك 10 اورو. الا ما درتش 4 البياخيات ما كيرجعولكش 10 اورو. صافي، اما تمشي فيما بغيت تجي فيما بغيت. المهم هذا اللي كان الاخوان، ونتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال، ونتمنى ان شاء الله دعموني بشي لايك. يلا تبارك الله عليكم.